السلام عليكم ومرحبا بكم في هذه الفيديو. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نشوفوا ان شاء الله التتمه ديال الدرس ديال لي بروفيزيون. البروفيزيون هو ثالث درس في لي طرافو دانفونتير من بعد ما شفنا لا ريغولاسيون دي ستوك لو كور و ليكزارسيس كوريجي. شفنا لي زامورتيسمون، درنا لو كور و ليكزارسيس كوريجي. في اخر فيديو شفنا لي بروفيزيون، شفنا لو كور و ليكزارسيس كوريجي ديال لي كريونس. بدينا هذا التروازيام بوان اللي هو بروفيزيون بور ديبرسيون دي كريونس. علاش؟ لانه هو اصعب بارتي، اصعب بارتي في الطاس ديال البروفيزيون. داكوغ. اليوم غنشوفوا بروفيزيون دي تي في بي، بروفيزيون بور ديبريسيسيون دي تي في بي، وغنشوفوا بروفيزيون بور ديبريسيسيون دي تي بي، تي في بي و تي بي. لا فيديو اللي جايه ان شاء الله غنشوفوا فيها بروفيزيون دي ستوك مع بروفيزيون دي زيموبيليزاسيون. بروفيزيون بور ديبريسيون دي زيموبيليزاسيون، نورمالمون لي زيموبيليزاسيون كيدير عليهم لامورتيسمون، ولكن كاين دي زيموبيليزاسيون كي سون با امورتيسابل. دونك تنديرو عليهم لا بروفيزيون، وغنشوفو شنو هما هاد لي زيموبيليزاسيون هادو. وهذا البوان ديال البروفيزيون بور ديبريسيون ما كيتحطش ديما، كيتحط مرة في شحال، ولكن كياخدو دي بروف كومبيير باش يحطو الكلام ديالهم. دونك حنايا باش نبقاو هانيين نديروه وخصنا نشرحوه. واخر فيديو على البروفيزيون غتكون على بروفيزيون بور ريسك شارج. D'accord, donc lui, moi, je vous provision pour des pressions DTP et TVP. La prochaine vidéo, provision pour des pressions des stocks, les immobilisations. Ou la dernière vidéo à la provision, il y a provision pour risque et charge. كنا سبقنا بلا بروفيزيون بور دي بريسيون دي كريونس لانه هو اصعب حاجه فيه خمسه لي زيكريتور، وفيه واحد ليطا كيما شفنا في لا فيديو السابقه، فيه واحد ليطا، هذيك ليطا كيتلفوا فيها التلامذ وفيها دي بياج. المهم حنا راه شفناها وشرحنا كل اكريتور، وشرحنا اشنو كتعني وكيفاش وامتى كنديروها. اليوم غنديرو بروفيزيون بور دي بريسيون دي تي في بي اي تي بي. في لا بروفيزيون بور دي بريسيون دي تي في بي كاين 3 زيكريتور. في لا بروفيزيون بور دي بريسيون دي تي بي كاينين 4 دي زيكريتور. غنشوفوا الفرق ديال كل واحد. الوغ بروفيزيون بور ديبرسيون دي تي في بي، كاين تي بي وكاين تي في بي. كاين تي بي وكاين تي في بي. غنشرحوا دابا شنو هو تي في بي. داكوغ. تي في بي تيتر اي فالور دو بلاسمون، تيتر اي فالور دو بلاسمون. شنو الفرق بين تي في بي و تي بي؟ تي في بي تيتر اي فالور دو بلاسمون هما اول فرق هما في لا كلاس. تي في بي هي لا كلاس 3. باغ كونطخ تي بي titre de participation, la classe, la deuxième classe, la classe 2. D'accord? TVP, il y a la classe, la première classe, pardon, TVP, il y a la troisième classe, ou TP, il y a la deuxième classe. On juge en actif. غير واحد troisième classe, qui est TVP, ou TP, la deuxième classe. TVP, هما des actions ou des obligations. D'accord? Des actions ou des titres. مهم des titres. Des actions, soit des actions, soit des obligations. ولكن شنو هو حتى les TP. Les TP, ce sont des actions. ولكن شنو الفرق بيناتهم؟ C'est que le TVP في la durée. الفرق بيناتهم هو la durée. La durée. TVP هي فاش كنشري واحد لو تيتر، ولكن ما كنخليهش عندي، ما ناويش نخليه عندي. J'ai pas l'intention de le garder à long terme. تنشريه ولكن عارف كو غادي نبيعو في لو كور تيرم. داكوغ. سو سون دي تيتر تيتشرا بحال مثلا دوك لي زو بي سي في ام، تشريهم اليوم غدا تقدر تبيعهم، تشريهم اليوم غدا بعد واحد السيمانه تبيعهم. انت علاش كتشريهم وتبيعهم؟ كتشريهم وكتبيعهم ابيت سبيكولاتيف باش تربح فيهم. كتشريهم يكون الثمن رخيص وكتبيعهم يكون الثمن طالع. دونك هادو ابيت سبيكولاتيف، غالبا تيكون ابيت سبيكولاتيف. كتشريهم اليوم تبيعهم غدا، كتبيعهم اليوم تبيعهم دابا شهرين، دابا 3 شهور. المهم ا لون تيرم عندك لانطونسيون انت كتشريها، ولكن tu as l'intention، عندك النية على أنها على أساس أنك تبيعها à court terme، تبيع هاد لي تيتر هادو à court terme. Par contre les TP، les titres de participation اللي هما la classe 2، وديجا شفنا في البيلون la classe 2 ديما le haut du bilan يعني la classe 2 هذاك تعبر على لو لون تيرم، والتحت لو با دو بيلون يعني 3 و5 كيعبر على لو كور تيرم. دونك تي بي كاين في لا كلاس 2، دونك هو لو او دو بيلون يعني لو لون تيرم. سو سون دي اكسيون اللي تنشريهم، ولكن j'ai pas l'intention de les revendre. Je n'ai pas l'intention de les revendre à court terme. كنشريهم على اساس نخليهم عندي، يعني كنمشي كنشري دي زاكسيون ديال واحد الشركه، كنشري لي زاكسيون ديال واحد الشركه وبغيت نبقى اكسيونير، ا لون تيرم، 5 سنين 6 سنين، وكل عام نشد لي ديفيدوند ديالي، كل عام نشد الحقي في لي ريزولطا اللي هو لي ديفيدوند.
و j'ai pas l'intention de les revendre ما غاديش نبيعهم ما غاديش نعاود نبيعهم. Par contre les TVP كنشريهم وكنبيعهم. سي بور سولا هادو كاين في لا كلاس 3 وهادو في لا كلاس 2. هذا هو الفرق اللي كاين بين تي بي وكاين بين تي في بي. كما قلنا تي بي لا كلاس ديالهم هو بلان كونطابل هو 35 d'accord 35 titre et valeur de placement soit action soit obligation soit bon de caisse. Moi ce sont des titres à court terme. Par contre les TP moi qui la classe 2 les TP qui la classe 2 titres de participation 25-10 ou moi ce sont des actions, d'accord, ce sont des actions à long terme, يعني غادي ناوي نخليهم à long terme, d'accord. Alors دابا غنشوفوا les écritures comptables. دابا حنا ديجا في الدرس ديال لي بروفيزيون. حنا في الدرس قلنا دابا الفرق بين تي بي و تي في بي باين. تي بي à long terme, TVP à court terme, TP à long terme, TVP à court terme. Alors, هاد لي دو تيتر عندهم واحد الكاركتيرستيك. اشنو كيوقع لي تيتر اون جينيرال؟ لي تيتر حنا في الكلاس ديال البروفيزور خصنا نشرحوا لي بروفيزيون. الكلاس ديال البروفيزور كتشري واحد صافي كوا البروفيزيون. شنو قلنا على البروفيزيون؟ شنو هما لي بروفيزيون؟ البروفيزيون هو واحد لا شارج كي ني با سور. كاين واحد البرانسيب اش شرحنا في الدرس ديال الكريونس كنعاودو ماشي مشكل. لو برانسيب دو برودونس. كاين واحد البرانسيب دو برودونس. شنو تيقول que la charge elle est comptabilisée dès qu'elle est probable. La charge elle est comptabilisée dès qu'elle est probable. يعني كتكونتابيليزي la charge في la comptabilité ديالك une fois شكيتي فيها. ما كتستناش كتحقق كتشك فيها. بحال لي كريونس فاش شفنا الدرس ديال لي كريونس فاش كنشكو ان كليون ما غيخلصناش كندوزو عليه لا بروفيزيون. غير كنشك هاد السيد هذا راه ان كليون دوتو ماشي انسولفابل. كليون دوتو يعني شك فيه انه ما غاديش يخلصني كندوز لا بروفيزيون. لا ميم شوز في لي تي في بي و لي تي بي. كنشري واحد لو تيتر ب 100 درهم كنجي لي طرافو مثلا في شهر 3 كنجي في لي طرافو دانفونتير 31 12 ديالي كندير لانفونتير كنلقى داك لو تيتر داير 90 درهم. دونك انا الا بعتو في ديك اللحظه راني خاسر 10 درهم. هو راه ما بعتوش ولكن لو انه بعتو غادي نخسر 10 درهم. دونك سي بور سولا هادي سي اون شارج بروبابل. انا ما بعتوش شريتو في شهر مارس 100 درهم. جيت طرافو دانفونتير لقيت لو كور ديال داك لو تيتر كو سا سوا تي في بي كو سا سوا تي بي. لقيت لو كور ديال داك لو تيتر داير 90 درهم. دونك ناقص ب 10 دراهم. اذا لو كان بعتو لو غنبيعو فراني خاسر فيه. داكوغ انا ما بعتوش ما غنبيعوش ولكن c'est une perte qui est probable. C'est une perte probable. وهادشي تيقولنا le principe de prudence. Une fois la charge elle est probable, elle est comptabilisée. Donc عندي هنايا provision N. Donc la provision كيفاش كنحسب la provision هو le prix باش شريتو. يعني في ليكزامبل ديالنا هو le prix في الموا 3 moins le cours في travaux d'inventaire. moins le cours في travaux d'inventaire. D'accord, le cours au 31/12 ديال l'année اللي انا خدام فيها fois le nombre. يعني هنا راه لا بروفيزيون ديال واحد العام. لا بروفيزيون ديال واحد العام ديال واحد لو تيتر. ابري كنضرب في لو نومبر دو تيتر. هادشي غنشوفو في ليكزارسيس كوريجي. كنشوفو في ليكزارسيس كوريجي. داكور. كاينه لا دوطاسيون لا ريبريز و 3 écritures في تي في بي. 3 écritures دوطاسيون ريبريز و لا سيسيون. كتبيع. إلا شفنا كو لو بري داشا نقص le prix d'achat le cours نقص على le prix d'achat. c'est-à-dire que شريت 100 درهم و le cours حاليا داير 90 درهم. دونك انا خاسر 10 درهم. كندوز اون دوطاسيون. لا ريبريز كتعرفوا كيما شرحنا في هذا. لا ريبريز علاش كتليق لا ريبريز كتليق بور اجوستي لا بروفيزيون. مثلا كدوز هذا العام مثلا الا درتي 100 ناقص 90 غتولي عندك 10 درهم ديال لا بروفيزيون. لا العام اللي جاي لا بروفيزيون ديالك درتي الحساب لقيتي 7 درهم في لا بروفيزيون. ما غاديش تعاود دوز 7 اخرى لا غير كتريغولاريزي تو با. المهم هادشي غيتكون مزيان في التمرين. داكشي علاش كنفضل انا ندوز في التمرين ديريكتومون عاد نشوفو زيكريتور. المهم لي تي في بي 3 زيكريتور تي بي كاين دوطاسيون كاين ريبريز وكاين 2 زيكريتور في لا سيسيون. حنا نشوفو التمرين ندوزو التمرين ديريكتومون باش تفهم هادشي تنقول مزيان.
Alors عندنا التمرين هنايا. Donc extrait de la balance inventaire au 31/12/2014. Extrait de la balance, عندنا la balance هنايا. عندنا كاين لي تي بي 2510 titre de participation وكاين لي تي في بي 350000 وكاين لا بروفيزيون ديالهم. بروفيزيون ديال لي تي بي وبروفيزيون ديال لي تي في بي. بروفيزيون ديال لي تي بي وبروفيزيون ديال لي تي في بي. عندنا هنايا هادي سي لا فالور دوريجين ديال لي تي بي وهنايا سي تيتر سي لا فالور دوريجين ديال لي تي في بي. داكور سي فالور دوريجين ديال تي بي فالور دوريجين تي في بي. هنايا بوان دانتيروغاسيون مع هادي بحال لي زامورتيسمون. هادي سي لا بروفيزيون. دونك كيما كنا قلنا في لي زامورتيسمون لي كونت اللي بادي 28 ان كونت بادي 28 هو الكومول دامورتيسمون. داكور هو لامورتيسمون. هنايا بروفيزيون بور ديبريسيون دي تي بي هنا بروفيزيون بور ديبريسيون دي تي في بي. هاد بوان دانتيروغاسيون هي لا بروفيزيون au 31/12/2013. ديما كتنقص عام ديما كتنقص عام. داكور 31 لان البروفيزيون ديال 2014 مازال ما دوزتيهمش. هنا غنحسبوا هادشي هذا غنحسبوا ما عاطينهمش لكم في التمرين غنحسبوه. داكور غنحسبوه. ابخي عاطينا كل تيب دو تيتر. تي بي عاطينا فيه داكشي اللي عندنا فيه ولا تي في بي عاطينا الديتاي. في تي بي كاين دوز اكسيون سي تي ام اكسيون سالف وهنا اكسيون اس ام سي. داكور في لي تي بي هما لي كاركتيرستيك اللي عندنا وفي لي تي في بي هما لي كاركتيرستيك اللي عندنا. قالوا لينا بلي اون سيسيون لا سيسيون دي تيتر a été effectuée le 14/12/2014 par l'intermédiaire de la banque. بعنا اكسيون سالف وبعنا اكسيون سي ام سي. حنا غنشوفوا كلشي هذا في التمرين. لو كونتابل n'a pas aucune écriture relative aux sessions des titres. اول سؤال compléter l'extrait de la balance avant inventaire. Compléter l'extrait de la balance avant inventaire. مزيان. جيبوا كالكولاتريس لهنا. Alors, la première des choses, قلنا غنحسبوا هاد تي بي غنحسبوا هاد البروفيزيون ديال تي بي. غنحسبوا بروفيزيون ديال تي بي. تي بي شحال عندنا فيهم دوز اكسيون ياك دوز اكسيون. عندنا اكسيون سي تي ان اكسيون سيلف. داكور كيما قلنا هادو هما لا فالور دوريجين. لا فالور دوريجين ديال تي بي غنشوفوا بشحال شريناهم. عندنا دوز اكسيون هما اكيزيسيون. عندنا 700 اكسيون سي تي ان شريناهم ب 300 درهم وعندنا 250 اكسيون سالف شريناهم ب 350 درهم. هادو هما لي فالور دوريجين. هادو هما لي فالور دوريجين. غنتاكدوا من هاد الرقم هذا واش صحيح. شنو غنديرو 700 درهم مضروبه في 300 هي 210000. داكور وغنديرو 250 مضروبه في 350 هي 87500 وغنزيدو على 210000 هي 297500. دونك هذه صحيحه. فهمتوني كيفاش درت لها. هي هذه في هذه زائد هذه في هذه وبيان ايفيدامون هذه هي 600 و 620. دونك 600 مضروبه في 620 هي 73000. داكور هادو قلنا هادو هما لاكيزيسيون. شحال شرينا وبشحال شريناو. في تي بي عندنا دو تي بي وكل تي بي شحال لو نومبر ديالو البري يونيتير ديالها طق باينه. دونك 277500 هي 700 في 300 زائد 250 في 350. مزيان. دابا اللي كيهمنا هو اش هو لا بروفيزيون 31/12/2013. لا بروفيزيون شوف معايا مزيان. هاد لاكسيون سي تي ام تكونسونطرا مع هاد لاكسيون سي تي ام. السطر الاول اكسيون سي تي ام شريت 700 تيتر 300 درهم و 30. دابا شنو كيهمنا حنا شنو خصنا نحسبو هنا. خصنا نحسبو هاد ما تشوفش هنا في 2014 كيهمنا هنا حنا كيهمنا 2013 شريتها ب 300 درهم. فاش جيت لانفونتير و 31/12/2013 شنو لقيت لو كور داير 320 درهم. شريته انا ب 300 و لو كور au moment de l'inventaire داير 320 درهم. دونك شحال لا بروفيزيون. شحال لا بروفيزيون. شنو قلنا في لا فورمول ديال لا بروفيزيون. شنو قلنا في لا فورمول ديال لا بروفيزيون. La provision, il y a le prix d'achat moins le cours fois le nombre. Le prix d'achat moins le cours fois le nombre. Alors, شنو غندير هنا ديجا. اشنو كنلاحظ ان لو كور طلع. لو كور طلع. انا امتى كندوز لا بروفيزيون؟ فاش كنكون خاسر. اون بيرت بروبابل يعني لو كور غينقص. خاص ينقص باش ندوز لا بروفيزيون. الا طلع راني رابح. دونك ما كاينش علاش ندوز لا بروفيزيون. نفترض اسيدي انا ما رديتش البال. غنطبق لا فورمول ديالي ما رديتش البال.
قلنا لا بروفيزيون اش كتساوي؟ لا بروفيزيون كتساوي لو بري داشا 300 ناقص 320. دونك 300 ناقص 320 مضروبة في لو نومبر مضروبة في 700 غنلقى ناقص 17000. دونك اون فوا تخرج ليا في ديك العلاقة اللي قلت لك موان، عرف بلي ما خاصكش دوز لا بروفيزيون. علاش؟ لان لو كور طلع، فاش تيطلع لو كور ما عندك ما دير بلا بروفيزيون. داكوغ؟ دونك انا امتى كندوز بروفيزيون؟ فاش لو كور تينقص. دونك هنايا لا بروفيزيون تيغال ا كومبيان؟ باردون، لا بروفيزيون تيغال ا كومبيان؟ انا في هاد الحالة الأولى ديال اكسيون سي تي ام بروفيزيون تيغال ا زيرو، لا بروفيزيون تيغال ا زيرو. داكوغ؟ تاني اكسيون، دابا حنا خدامين دائما في 2013، حنا كنحسبوا هاد لي بوين دانتيروغاسيون. دونك عندي شريت لاكسيون ب 350 وفي لو كور دايره في لو كور في 31 2013 دايره 290. دونك مزيان، دونك نقصات ليا، دونك انا خاسر، سي تري بيان. دونك انا غنحسب لا بروفيزيون. شنو هي لا بروفيزيون؟ هي 350 لو بري ديما كيما وريتكم في العلاقه، لو بري داشا اللي هو 350 موان 290 هو لو كور او مومون د لانفونتير. علاش خدينا 2013؟ لان حنا خدامين كنحسبوا لي بروفيزيون ديال 2013 تساوي 60 وغنضربها في 250 غتعطيني 15000، غتعطيني 15000. دونك لا بروفيزيون هنايا هي 15000. داكوغ؟ 15000 هادشي اللي كاين في لا ريبونس. لا ريبونس هي هادي. حنا خدامين دابا في البروفيزيون 2013. هنا علاش داروا كيما شرحنا؟ هنا في الكوريجي كاين زيرو لان لو كور طلع، والا جاب الله ما رديتش البال كنطبق العلاقه خرجت النيجاتيف، دونك ما كندوش بروفيزيون. في اكسيون سالف لا بروفيزيون تيغال 15000. داكوغ؟ لا بروفيزيون تيغال 15000. دابا غنشوفو تي في بي. تي في بي عندي في تي في بي 600. عندي لو بري داشا اللي هو 600. ديجا اون غومارك لو بري راه نقص، لو بري راه طلع هبط، دونك راه مزيان. دونك خصني ندوز لا بروفيزيون. هنا عندي 620 لو بري داشا ناقص 610 اللي هي 10 ونضربها في شحال؟ نضربها في 600 غتعطيني 6000. دونك هي لا بروفيزيون ديال تي في بي. انا هادشي الاخر ما كنديهاش فيه، كنشوف غير هاد لا كولون هادي ديال كور 31 2013 لان انا كنحسب لا بروفيزيون au 31 2013 لان هادي سي اون بالونس افون انفونتير بحال داكشي ديال لي زامورتيسمون. دونك كوريجي شنو فيه؟ فيه لا ميم شوز، فيه 620 moins 610 fois 600 اللي هي 6000. دونك هنايا غنجي غنعوض في لا بالونس انفونتير، ندير 15000 هنا وندير 6000 هنايا. داكوغ؟ دابا السؤال الثاني، établir l'état des titres. Établir l'état des titres. D'accord? Établir l'état des titres. غنشوفو l'état des titres. L'état des titres. مزيان. عندنا action CTM. Donc pour les TP عندنا action CTM. Donc action pour les TP كاين action CTM. CTM عندنا 700 acquisition، type l'acquisition عندنا 700 شريناهم ب 700 300 درهم لواحد. بروفيزيون 2013 زيرو لان كيما ديجا حسبناها هنا. دابا غنحسبو بروفيزيون 2014. غنهزو كالكولاتريس بروفيزيون 2014. شنو غندير؟ غنطبق لا فورمول. شنو غندير بري داشا 300 ناقص لو كور. دابا ما غنخدمش 2013، غنخدم 2014 لان انا خدام في 2014. داكوغ؟ خدام في 2014. كيما كتشوفوا ليطا هي هادي، هي ليطا. شوف هي هادي هكا كتبريزونطا كل اكسيون. كندير اكيزيسيون بري اونيتير، بروفيزيون ديال كل عام و لاجوستمون. دابا هنا ديجا خدمنا، درنا الحساب ديالنا لقينا زيرو. دابا غنمشيو ل 2014 غنطبق لا فورمول بري داشا. ها هو عندي بري داشا 300. دونك 300 ناقص 290 لان دابا مبقيتش خدام لو كور ديال 2013. دابا كنحسب البروفيزيون ديال 2014. دونك غناخد لو كور ديال 2014 ناقص 290 هي 10 مضروبه في 700 غتعطيني 7000. هي اللي غنجي غنحطها هنايا، ها هي 7000. ابخي غنحسب لاجوستمون. قلنا لاجوستمون هي كيما شرحنا في بروفيزيون بور بريزون دو كريونس، بروفيزيون ان جينيرال، هي بروفيزيون ديال ان، داكوغ، بروفيزيون ديال ان ناقص بروفيزيون ديال
ديال n-1 n-1 d'accord n ناقص provision ديال n-1 يعني 7000 ناقص بس جو بونس ديجا كاين الفوق في لو كور غنرجع لو كور ديالي لو كور فوالا لاجوستمون هي لاجوستمون هي بروفيزيون n ناقص بروفيزيون n-1 الا كان بلوس سي دوطاسيون كانت موان سي ريبريز دونك داكشي لا ميم شوز داكشي غندير هنايا غنزومي عندي 7000 دونك عندي بروفيزيون ديال n هي 7000 ناقص 0 دونك غندير 7000 كنأجوستي داكور 7000 ça marche دابا غنمشيو للتي بي و تي بي اكسيون سيلف مالهم اكسيون سيلف فيهم دي تيتر كي سون سيدي دونك شريت 250 تيتر ها هما البري باش شريتو ها هو الكود ديال 2013 ها هو الكود ديال 2014 ولكن جي سيدي 100 تيتر جي سيدي 100 تيتر داكور جي سيدي 100 تيتر مزيان دابا نقسمهم دونك اكسيون سيدي هما 100 تيتر اكسيون كونسيرفي هما 150 اكسيون سيدي 100 تيتر اكسيون كونسيرفي 150 تيتر بجوجهم شريتهم 350 درهم لو بري يونيتير ها هما انا في الاصل شاري 250 داكور ولكن نقسمهم 100 و 150 لان هادوك سيدي عندهم تريطمون بوحدهم وهادوك لي كونسيرفي عندهم تريطمون بوحدهم داكور غنجي نحسب 2013 انا حسبتهم ديجا ولكن حسبتهم مجموعين حسبت 15000 على 250 كامله دابا غنشوف كل تيب داكسيون سي دي اي كونسيرفي شحال لا بروفيزيون ديالهم غنبدا دائما لا فورمول شحال شريتهم 350 درهم ناقص شحال لو كور 2013 ها هو عندي هنا هو 290 دونك ناقص 290 مضروبه في 100 لان 100 هما اللي بعت داكوغ 100 ها هي 6000 لا ميم شوز هنا لا ميم شوز غندير 350 هاي 350 تبدا لي كونسيرفي 350 ناقص 290 مضروبه في 150 غتعطيني 9000 ها هي 9000 pour les actions CD d'abord pour le provision dès 2014 pour les actions CD دائما provision est égale 0 لان انت بعتهم في 2014 داكور انا جي سيدي لي زاكسيون سالف في 2014 le 14 12 2014 donc la provision في 2014 est égale à 0 علاش لان دوك لي زاكسيون راني بعتهم داكور اكسيون سيلف سيدي دونك بعتهم ما كاينش لاش بحال في لا كريونس كندوز لا بروفيزيون فاش كيكون ان كليون دوتو اون فوا تنخسر مع داك صافي اون فوا كنكون متاكد ان داك الكليون ما يخلصنيش كيولي ان كليون اسافوار ما كندوزش باقي البروفيزيون ما عندهم حتى شي دور البروفيزيون فاش كتشك انك غتخسر بحال دابا هاد لي تيتر راني بعتهم لي زاكسيون راني بعتهم دونك ما كاينش لاش ندوز شي بروفيزيون ولا شي حاجه صافي انا جلي زي فوندو ما بقاش باقي عندي لاش غندوز اون بروفيزيون عليهم كندوز دي بروفيزيون على لي تيتر كونسيرفي لانه ما شاك فيهم مي لي تيتر سي دي سي ترو طار دونك هادوك صافي بعتهم راه اما غنخسر فيهم ما نربح فيهم غنشوف واش غنخسروا ولا غنربحوا فيهم في زيكريتور كونطا غنشوف واش خسرنا ولا ربحنا دونك فاش كتكون ديك الساعه ان غان اللي هو سيغتان ولا اون بيرت اللي هي سيغتان ما كاينش لاش ندوز لا بروفيزيون داكور كندوز لا بروفيزيون على داكشي اللي انا مكاردي مكونسيرفي وشاك فيه انني نخسر فيه دونك اوتوماتيكمون اول حاجه قبل ما تكونوا خدامين في هاد ليطا ديما سير لي زاكسيون سي دي وسير العام اللي خدام فيه انت 2014 دير 0 هذا دونك بالنسبه لهادي سي دي 0 بالنسبه لهادي اول حاجه غدير هي هادي داكور باش ما تلفش الا مشيتي تحسبتي عليهم لا بروفيزيون راك غلط شحال من واحد تيمشي كيدير 350 تا هو كيمشي على نيتو كيدير 350 موان وكيمشي لو كور في 2014 وتيحسب لا بروفيزيون لا هادي ما نحسبش على لا بروفيزيون نحسب لا بروفيزيون على لي كونسيرفي هادي لي كونسيرفي هي نحسبوا على لا بروفيزيون وغتشوفوا هادي علاش ما حسبناش علاش هنا زيرو نورمالمون ما خصها تكون زيرو لان الكور طلع مي هادو في سي دي دائما زيرو هادي ماشي دائما زيرو راه حقاش لو كور طلع داكور اكسيون سي دي دائما زيرو لان بعتها ابخي في زيكريتور نشوفوا واش ربحنا ولا خسرنا صافي هاديك ديك الساعه سي اون بيرت او لا ان غان اللي هما سيغتان. Par contre, les provisions, c'est une perte liée
probable. كما كيقولنا le principe de prudence. رجع le principe de prudence وقرا مزيان. D'accord. Alors دابا غنجيو les titres conservés. غنحسبوا عليهم la provision مزيان. Alors شحال شريتهم؟ شريتهم اسيدي ب 350 350. D'accord, 350 moins le cours 2014. غنمشي نشوف le cours 2014 شحال فيه. Alors le cours 2014 هو 340. Donc مزيان، donc عندي 350 moins 340 تعطيني 10 مضروبة في لو نومبر. دابا ما نضربش 250 كاملة لأن دابا نخدم غير في لي كونسيرفي، غنضربها في 150. 150 تعطيني 1500. 1500 مفهوم؟ Très bien. D'abord, on va pour chaque ligne l'ajustement. Donc, pour action CD, l'ajustement n moins n moins 1. Il a qu'un positif dotation, qu'un négatif reprise. Donc, 0 moins 6000. Donc, ça fait 6000. Donc, c'est une reprise de 6000. هنا 1500 ناقص 9000 donc ناقص 1500 donc c'est une reprise de 7500. D'accord واضح. دابا هادو بالنسبه للتي بي نمشيو للتي في بي نفس الخدمه نفس الكالكول. دونك قلنا هنايا اكسيون اس ام سي شحال عندنا في التوتال؟ عندنا 600 اكسيون. دونك 600 اكسيون بعنا 250 وخلينا عندنا 350. ها هي كيما مذكور لينا هنايا، مذكور لينا ها هي سيسيون 250. دونك شحال خلينا اوتوماتيكمون؟ خلينا 350. داكوغ 350 جوج مشيتهم 620. بروفيزيون 2013 ديجا حسبت كو 6000 ولكن حسبتها على 600. دابا غنشوف كل وحده شحال تعطيني. غندير 620 ناقص 610 كور في 2013 مضروبه في 250. ها هي هنا 250 دونك عندي 2500 ديالها. و لا ميم شوز عاوتاني غندير 620 موان 610 هي 10 فوا 350 هي 3500. داكوغ 3500. دابا هادي بالنسبه ل 2013 إلا جمعناهم غنلقاو سيميلية هادي، غير دابا فرقناهم pour chaque type d'action, pour chaque type de TVP. Pour 2014 CD قلنا 0 ما ندويوش عليهم اوتوماتيكمون. إلا حسبتي عليهم بروفيزيون غلط. les actions, les TP, les TVP CD la provision في داك العام فاش خدام ليه هو 2014 0. كاين les actions conservées غنشوفو شحال بروفيزيون، نشوفو علاش هنا 0. الوغ غنطبقو لا فورمول ديالنا. غنشوفو شحال لو كور ديجا. لو كور 2014 لو كور 2014 هو 625 مزيان. لو كور 2014 هو 625. غنطبق لا فورمول 620 موان 625 فوا 350 غتعطيني ناقص 1750. وشنو قلنا؟ قلنا الا طبقتي لا فورمول الا جاب الله رديتي البال بلي الكور راه طلع. شوف هنا لو كور ديال 620 شريت انا ب 620. شحال لو كور ولا داير في لانفونتير؟ داير 625 دونك طلع ب 5 دراهم. ما كاينش علاش ندير بروفيزيون. داكوغ لان طلع انا رابح كنديرو فاش كنخسر. الوغ الا رديتي البال راه مزيان، ما رديتيش البال غتخدم لا كالكوليتيس غتلقى بلي نيجاتيف دونك خاصك دوز الزيرو. واضح. الوغ هنايا غندير ابخي غنحسب لاجوستمون. لاجوستمون عندي فيه دائما قلنا n moins n moins 1 donc 0 moins 2500 reprise de 2500 il est négatif. 0 moins 3500 il y a moins 3500 donc c'est une reprise. كيما في l'état des créances ها اللي غينفعنا. شتي هذا هو اللي غينفعنا. هادشي كامل الدوطاسيون ريبريز ديال كل حاجه هما اللي غينفعنا. وغينفعنا عاوتاني حاجه اخرى. الا لاحظتوا في هذا الطابلو هذا، في هذا الطابلو هذا كلشي خدمنا به، كاع لي دوني هادو كاملين خدمنا بهم ما عدا هاد لو بري ديال لا سيسيون. ماشي لو بري يونيتير ديال لاشا، لا لو بري د لا سيسيون مازال ما خدمناش به. غنخدمو به لي زيكريتور كونطابل. الوغ غنمشيو ندوزو لي زيكريتور دابا ديالنا. غنمشيو ندوزو لي زيكريتور دابا. جاوبنا على السؤال الثاني اللي هي établir l'état des titres. غنمشيو passer au journal les écritures de régularisation des titres. كما قلنا غندوزو لي دوطاسيون مع لي ريبريز وغندوزو لي سيسيون ديال تي بي تي في بي. داكوغ غير هو كما شرحت في لو كور. نرجعو لو كور. دونك بالنسبه لي تي في بي ها ليكريتور ديال الدوطاسيون. بالنسبه للتي في بي ها ليكريتور الدوطاسيون ها ليكريتور دو ريبريز وها ليكريتور د لا سيسيون. فيها écriture وحده. Par contre TP ها الدوطاسيون ها الريبريز والسيسيون فيها 2 écritures فيها جوج لي زيكريتور. داكوغ دونك تي في بي في التوتال 3 وفي تي بي 4.
دابا عندنا كاع لي دوني غنمشيو ندوزوها لي زيكريتور كونطابل. عندنا كاع لي دوني غنمشيو ندوزوها لي زيكريتور كونطابل. الوغ بالنسبه لي تي بي عندنا اون دوطاسيون دو 7000. غنمشيو ندوزو اون دوطاسيون دو 7000. ها هو لو كونت كيما مشروح لكم في الكور. ها هو تي بي دوطاسيون. ها هما لي زيكريتور ديال الدوطاسيون. داكوغ 63 مع 22 51. عقل على هادي، انا ندير لك هكا واش سكرينيها ولا خليها عندك ولا دير بوز لا فيديو قيدها لي زيكريتور عندك. المهم انت تشوف كيفاش تعامل. الوغ نمشيو ندوز لي زيكريتور كونطابل. قلنا اول حاجه كاينه اون دابا قلنا كاين دوطاسيون دو 7000 بور لي تي بي. ديما كنفرق تي بي مع تي في بي لان الدوطاسيون ديال ماشي بحال في لي كريونس. كنجمع كاع لي دوطاسيون كيما في التمرين ديال الكريونس. غنرجع لكم التمرين ديال الكريونس. كنمشي لهاد ليطا دي كريونس كنجمع لي دوطاسيون هادو كنجمعهم لان كريونس دوطاسيون وحده اللي كاينه وريبريز وحده اللي كاينه في لي كريونس. باغ كونطخ في لي تي بي و تي في بي الدوطاسيون ديال تي بي ماشي هي الدوطاسيون تي في بي. ما كنجمعوهمش، كنفرقوهم، كندوزو كل وحده بوحده. دونك عندي 7000 دوطاسيون ديال لي تي بي. ها هي 7000 دوطاسيون تي بي. غنمشي ندوزها 7000. Alors, je vais débiter dotation aux provisions pour dépréciation des immobilisations financières de le compte اللي تنحرك ou le crédit provision pour dépréciation des titres de participation. D'accord, provision pour dépréciation des titres de participation. Le numéro de compte, le libellé suivant état des titres, selon état des titres, 31 de demain, sache la date, ou 7000. Alors, pour la même date, عندي نشوف شنو عندي une reprise في les TP. d'accord, عندي 13500. donc عندي 6000 زائد هادو les TP 7500. donc 13500. 6000 زائد 7500. هاهي 6000 زائد 7500 في TP. هادو واخا نجمعهم لان جوجهم سو سون دي ريبريز ديال تي بي ما كاينش مشكل. ولكن ما نجمعوش مع لي تي في بي غلط. ما نجمعش لي ريبريز ديال تي بي مع تي في بي. نفس الشيء بلي دوطاسيون. لي دوطاسيون ديال تي بي بوحدهم، لي دوطاسيون ديال لي دوطاسيون ديال تي في بي بوحدهم. دونك في التوتال عندي 6000 مع 7500 عندي 13500. 13500. دونك الا رجعتي للور وشفتي الكور غتشوف هاد لي كونط هما اللي عندك 2951 مع 7392 provision pour dépréciation des TP, reprise sur provision pour dépréciation des immobilisations financières suivant état des titres ou le montant. مزيان. دابا ندوز الدوطاسيون ديال لي تي بي، دوزت لا ريبريز ديال لي تي بي. دابا غنمشي نشوف واش كاين عندي اش ما عندي في لي تي في بي. لي تي في بي ما عنديش دوطاسيون، عندي غير اون ريبريز. التوتال ديالها 6000. غنمشي تندوز اكريتور ديال 6000 على ود لي ريبريز pour les TVP. Donc, ماشي نفس les comptes, d'accord. Provision, إذا كتلاحظ provision pour dépréciation des TP ماشي provision pour dépréciation des TVP. هادو 3951 وهادو 2951. 3950 وهادو 2951. Donc, provision pour dépréciation des TVP et on crédite reprise sur provision pour dépréciation des TVP. C'est un produit هذا لأن je vais annuler la provision, je vais annuler la dotation, d'accord. داكوغ لان في 2013 ديجا دوزنا واحد. علاش دابا كنانوليو؟ خصك تفهم علاش اون انول. لان في 2013 في زيكريتور ديال العام اللي قبل ديجا دوزنا دي دوطاسيون، دوزنا 6000. ولكن طونكو هاد العام رجعوا زيرو، دونك خصنا انوليو هذيك لا دوطاسيون اللي درنا داك العام. انوليوها. داكوغ اون دوا انولي حقاش في العام الثاني دائما في العام الاول شتي هنا في العام الاول دائما كدوز دوطاسيون دائما. دابا في 2013 رجعنا ل 2013 غنلقاو بلي دوزنا دي دوطاسيون على هادو. داكوغ. ولكن في 2014 كتاجوستي. الا ديك لا دوطاسيون طلعت لك كدير دوطاسيون، الا زادت الا نقصات كدير ريبريز. داكوغ. بحال دابا اجي نشوفوا هذا المثال هذا. في 2013 دوزت دوطاسيون دو 9000. جيت في 2014 لقيت 1500. دونك نقصات ليا بشحال؟ نقصات ليا ب 7500. نقصات ليا ب 7500. 7500. مفهوم؟ داكشي اش كندير اون ريبريز دو 7500 بور اجوستي باش نقص من لا بروفيزيون. داكوغ. كنقص من لا بروفيزيون
Bon, suivant l'état des titres, on a 6000, 6000, selon l'état des titres, qui m'a selon l'état des titres. D'abord, les écritures de session. Les écritures de session. On a le cas ديال سالف اللي هما دي تي بي وعندنا سي ام سي اللي هما دي تي في بي وماشي بحال غنسبقوا بلي تي بي. لي تي بي فيهم دو زيكريتور داكور دو زيكريتور سالف. دونك هنا فاش غنخدموا دابا هاد البري هذا داكور هنا فاش غنخدموا لو بري. الوغ عندنا لا بروميير اكريتور الا رجعتي للكور الفوق راه تلقى هاد الاكريتور هادي كندوز هاد لي كونط هادو. Produit de cession des immobilisations financières 7514, état TVA récupérable sur charge 34552, service bancaire 6147, banque 5141. مزيان. Cession de 5 actions self. Donc les comptes. Demain je vous les montants. هنا produit des cessions d'immobilisation financière هو le prix de cession. هذا هو le prix de cession كيما هنا واش شرحت الفوق راه الا جيت الفوق غتلقاها. ها هو التي بي فين هي التي بي. ها هما لي زيكريتور ديال التي بي. ها هما لي كونط اللي بانوا لك. شنو كندير هنا؟ prix de cession. Le prix de cession. Le prix de cession. لان انا شنو عندي؟ عندي produit de cession des immobilisations financières. Donc هنا كندير prix de cession. La valeur d'origine كنديرها في l'écriture اللي جايه من بعد. اللي جايه لان في التي بي كاين دو زيكريتور. كاين la constatation ديال la cession وكاين la sortie. La constatation de la cession وكاين la sortie. D'accord? Donc كندوز لا بروميير écriture prix de cession ولا دوزيام écriture la valeur d'origine. داكشي اللي غندير دابا في التمرين. ها هو. دونك هنايا شنو هو البري دو سيسيون ديال التي بي هذا؟ بعنا 335 بشحال ب 100 درهم. دونك 335 فوا 100 غتعطينا 33500. 33500 ها هي 33500. اش قالوا لنا البنكه؟ قالوا لنا بلي خدينا 2% comme commission hors taxe du prix de cession TVA 10%. C'est-à-dire que البنكه قطعت لنا اللي هو سيرفيس بانكير اللي هو الكونط هذا كوميسيون. Donc 335 fois 100 هذا هو قلنا هو prix de cession غنضربوه في 2%. 2% اللي هي 0.02 2% غتعطيني 670 هي اللي غندير هنايا. هادي اوغ تاكس غندير تي في ديالها. تي في ديال هاد 670 اللي هي 10%. دونك 670 فوا 10% هي 67 هي اللي غندير هنايا. والفرق لا ديفيرونس غادي نديرو في لا بنك. سي كو بعت هادو عطيت البنك هادشي لا ديفيرونس غنحطو في لا بنك. دونك غتعطيني 33500 33500 moins 670 moins 67. Donc 32763. هذه l'écriture الاولى دابا ديال لا سيسيون ديال لي تي بي. باقي une deuxième écriture هي لا sortie la régularisation. داكور كما كنديرو في سميتو في لا سيسيون ديال لي immobilisations في لي amortissements. La session des immobilisations في les amortissements كندوزو هاد l'écriture هادي. غير هو كنديرو في ان ا مع l'amortissement. هنا ما عندناش l'amortissement كنديرو غير لا في ان. داكور. دونك لا سورتي شنو كندير تي بي لان كنحيدو من البيلون. خصني نحيدو من البيلون مع لا في ان ديالو. داكور. في ان دي immobilisations valeur nette VNA donc valeur nette d'amortissement des immobilisations financières. Valeur nette donc VNA des immobilisations financières c'est كما قلنا دونك كما قلنا هذه بحال كتشبه l'écriture de cession. D'ailleurs TP c'est une immobilisation. Donc la cession راه تقريبا كتشبه la cession ديال les immobilisations اخرين. كنكونستاتي le produit de cession. d'accord produit de cession مع البنكه وهنايا TP اولا n'importe quelle immobilisation مع la VNA. غير هنا في الطاس ديال l'amortissement كنديرو VNA مع l'amortissement. هنا ما كاينش l'amortissement كندير غير la VNA. D'accord, donc VNA des immobilisations financières CD 250 6514 وهنا اش كندير؟ هنا كندير لا فالور دوريجين كما مذكوره فوق لا فالور دوريجين. دونك لا فالور دوريجين شنو هي؟ لا فالور دوريجين ديالاش راه ماشي ديال هادشي كامل. ما غناخدش 250 في 350 كامله. ما غناخدش 250 في 350. هادي هي لا فالور دوريجين. غناخد 350 نضربها في داكشي اللي بعت 100 فقط. ما غناخدش 250 كامله. ما عندي ما ندير غناخد 100 لان هي اللي بعت. هي دونك غتعطيني 35000 كيما في الكالكولاتريس هنايا 35000. دابا غنجيو تي في بي.
TVP عندنا une seule écriture في TVP. donc في TVP شنو وقع في TVP بعنا شحال اكسيون CMC SMC بعنا 250 اكسيون ب 624 درهم. داكور تري بيان. لي كونت اللي تنحرك هما هادو برودوي نت سور سيسيون دو TVP باردون بعدا TVP كنخرج TVP وكنخرج لا بون كنخرج السيرفيس بانكير كنخرج حتى TVA ريكوبيرا سور شارج. داكور هنا مع TVP في TVP شنو كندير لا فالور دوريجين. انا نرجع للكور الفوق. الوغ TVP ها هي هما لي زيكريتور اللي كندير. ها هي ليكريتور كاين بعدا لي كونت اللي هما سيور هما هادي 3500 TVP état TVA récupération sur charge 6145 service bancaire 5141 banque وعندي وهنايا VO هنايا كوميسيون TVA ولا ديفيرونس وعندي دو كونت produit net sur cession des TVP ou charge net sur cession des TVP. Il a زيد prix de cession moins prix d'acquisition il a écrit positif c'est-à-dire quoi? c'est-à-dire زيد prix de cession نقص منه البري داكيزيسيون ولقيتو بوزيتيف يعني مثلا هنا 120 بعتها ب 120 وشريتها ب 100 دونك 20 دونك رابح فيها. هذا هما لو غان اللي قلت لك لا بيرت ولا لو غان سيغتان دابا هنا صافي راني رابح ولا خاسر جو سوي سيغ سيغتان كو كاينه سوا بيرت سوا غان. ما بقيناش كندوي في لي بروفيزيون هنايا واش الشك ولا انا هنا كنحسب دابا سوا ان غان اللي هو بروبابل او اون بيرت اللي هي بروبابل. الا لقيت بوزيتيف كنحرك هذا الكونت هذا في لو كريدي اللي هو هذا. إلا لقيتها نيجاتيف كنحرك شارج نت سور سيسيون دي TVP. داكوغ حنا هادشي دابا غنشوفوه في التمرين غنشرح. داكوغ الوغ مزيان دابا لي كونت لي هما سيغ كيتحركو هما TVP كيما قلنا TVP ها هي TVP بنك سيرفيس بانكير ايتا TVA ريكوبيرا سور شارج. هنا شنو غنحط؟ هنا غنحط لا فالور دوريجين. La valeur d'origine, je vais نحسبو la valeur d'origine. هاهي la valeur d'origine. هادي la valeur de cession, prix de cession. كناخدو prix d'origine 620. داكوغ فوا داكشي اللي بعت 250. انا دابا انا كنكونطابيزي لا سيسيون دونك غنمشي داكشي اللي بعت غندير 155000. اول حاجه غندير ها هي TVP 155000 مزيان تري بيان. دابا غنمشي اسيدي غنحسب هاد لا كوميسيون هادي لا كوميسيون شنو قالوا لي 1% دو بري دو سيسيون ماشي لا فالور بري دو سيسيون. دونك غندير 624 مضروبه في 250 اللي هي 156000 هذا هو البري دو سيسيون مضروبه في 1%. دونك 0.001 ها هي 1560 10% ديالها هي 156. مازال ما كملتش دابا خصني نشوف كيما قلت لكم سوا نحرك داك لو برودوي نت سيسيون سور TVP سوا شارج نت سور سيسيون TVP. وباش كنحسبها هي بلا فورمول كيما قلت في لا فورمول غنهز بري دو سيسيون ونقص منه لا فالور دوريجين. شنو هو لو بري دو سيسيون هنا شحال ندير بري دو سيسيون انا عاود نحطهم هنايا حدايا. بري دو سيسيون هو 250 دائما لان هما اللي تخليبات فوا 624 غتعطيني 156000. غنعقل عليها 156000. داكوغ فوالا هاهي غنحطها دو كوتي هنايا صغر هادي شويه نحطها هنا دو كوتي. ها دونك لو بري دو سيسيون ها هو 156000 مزيان. الوغ لو بري d'acquisition. Le prix d'acquisition اللي هو 620. دونك غندير 620 fois 250 155000. غنمشيو لديك لا نوت ديالنا. دونك prix d'achat prix d'acquisition عندنا 155000 مزيان. دابا شنو قال لنا لا فورمول؟ لا فورمول في الكور قالت لينا غنديرو الفرق بيناتهم. دونك prix de cession moins prix d'acquisition ياك. دونك غنهز الكالكولاتريز غنهز لا النوت ديالي غندير prix de cession ها هو 156000 غنجي هنا دونك 156000 ناقص prix d'acquisition 155000 اللي هي 1000. دونك رابح فهمتيني رابح
وهذا الربح هذا واش فيه الشك ولا متاكد منه؟ متاكد من الا بعت صافي بعت مبقيتش انا في لا بروفيزيون بعت. داكور دونك غنحرك هاد لو كونط هذا 7385 هو اللي غنحرك. غنمشي للتمرين ديالي ها هو. مشيت حركت دابا هاد لو كونط هذا برودوي نت سور سيسيون دي تي في بي وحطيت فيه 1000. دابا هاد لو كونط هذا اللي بقى هنايا، لو كونط اللي بقى هنايا في لا بونك هي لا ديفيرونس. ديما كنخلي لا بونك هي الاخرى في هاد ليكريتور وفي هاد ليكريتور كنخلي لا بونك هي الاخرى. غنهز هادشي نقسم منو هادشي هذا باش يكون عندي ليكيليبر. دونك 155000 زائد 1000 داكور هي 156000 ناقص 156 ناقص 1560 اللي هي 154284. ها هي 154284. غنديرو هاد العمليه هادي كيما المهم. دابا كيما لاحظنا هادو هما لي زيكريتور ديال تي بي وهادو هما لي زيكريتور ديال تي في بي. داكور هادو لي زيكريتور ديال تي بي وهادو لي زيكريتور ديال تي في بي. تي بي دو زيكريتور، تي في بي اون سول اكريتور. داكور وهنا هنايا كنجمع كلشي بدقه وحده. داكور كنجمع كلشي بدقه في وحده. هنا جو كونستات لا سورتي ها هي جو كونستات لا سورتي جو كونستات لو برودوي ولا لا شارج اللي هي برودوي دو سيسيون برودوي نت. داكور جو كونستات لو برودوي ولا شارج. داكور دابا هاد العمليه هادي رابيدمون غنشوفو في لي تي بي واش ربحنا ولا خسرنا. غير هكا بلا ما نديرو حساب. بشحال شريتهم انا لي تي بي؟ بشحال شريتهم 350. شريتهم ب 350. داكور بشحال بعتهم 335. دونك رابح ولا خاسر. داكور باغ كونطخ هنا رابح. داكور 620 وبعتهم وشريتهم ب 624. داكور المهم عقلوا تي بي 4 دي زيكريتور دوطاسيون ريبريز ou la session fait 2 écritures. TVP دوطاسيون 3 دي زيكريتور دوطاسيون ريبريز ولا سيسيون في اون سول اكريتور. كنتمنى نكون كنت واضح. الا كان شي تساؤل في الكومونتير سولوني وبارطاجي مع صحابكم لا فيديو وتابونا الا عجبكم الكونسيبت باش يوصلكم اي جديد ديال القناه ديال لي كور. ومع السلامه.